شوف اسيدي، انا راه كنهضر معاك بالقانون. سعادة القاضي، راه في دارك كاين نفس الفيلم. الفرق اللي كاين هو انت عندك مطرقة وانا عندي برمة كحلة خرجتها على راسي. راك خاصك تصرف على ولادك باش يعيشوا. يعيشوا؟ راه انا اللي مدفون حي وخاص لي يعزيني. واش غتخلص النفقة ولا نكتب لك ورقة ديال الحبس؟ سعادة القاضي، غنكون معاك صريح، انا كنفضل الحبس. النفقة راه واجبه عليك بالقانون. سعادة القاضي، مراتي ما بغاتش ليا الوالدة، قالت لي يا انا يا امك. ولكن امك راه وصية وخاص البر بالوالدين. مراتي عندها دستور بوحدو، قالت لي يا بر بيا انا امك داخل هاد التاريخ. وانت شنو درتي؟ درت بحال اي راجل مسكين وقلت نعيش مؤبد مع مراتي. مؤبد؟ هذا راه زواج ماشي حبس. راه انا سعادة القاضي دابا راه محكوم مؤبد من نهار اللي درت عقد الزواج، وتما دخلت حبس كبير. لا، هادشي ماشي معقول. النفقة واجبه عليك وبالقانون. قانون حتى يقول واجب عليا وانا راسي تيقول لي مستحيل، راه فرق كبير سعادة القاضي. اش هاد العقلية عندك؟ فضلتي الحبس على الحرية. سعادة القاضي، في الحبس واخا نولي الناطق الرسمي ديال المحابسية وما نسمعش كلمة النفقة. هي دابا انت كتفضل الحبس؟ لا سعادة القاضي، راه الزواج هو الحبس الكبير. ولكن هادشي ما غيعفيكش من النفقة. النفقة؟ دابا انا كنفك غير الاعصاب ديالي، ومراتي بغات الدار بحدها، والوالدة كتصيفط ليا ميساجات كتقول لي واش نسيتيني يا ولدي. ايوا دابا غادي نعتبرك باغي الحبس بالارادة ديالك. غير على قبل كلمة انا ولا امك نفضل نعيش 20 عام في الحبس وما نبقاش نسمع الكلمة في حياتي. ايوا دابا غادي نحكم عليك بالحبس وغادي نكتب لك النمرة ديال الزنزانة ديالك. تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. على الاقل بعدا في الحبس ما لقاش لي يقول لي يا انا يا امك. الوالد، هاد القميجه هادي اش من لون؟ شوف. هذاك راه اللون ابيض يا ولدي، عقل عليه. ابيض؟ هذا هو اللون الابيض. سبحان الله. وهذا الوالد شنو هو؟ هذاك هو الكتاب يا ولدي. الوالد، هذا هو الكتاب اللي كنتي كتقول لي اسكت راه كنقرا في الكتاب. عندك الصح يا ولدي، ملي كنت كنقرا في شي كتاب كتصداني كنقول لك اسكت. سبحان الله. واش من لون هذا الكتاب؟ اللون ديال الكتاب خضر يا ولدي. لون خضر. اسمح لي يا سيدي الله يخليك، انا ماشي بغيت نتدخل، تيبان لي ولدك خاصو يمشي عند الطبيب نفساني، هذا راه طبيب العيون. اسمع يا سيدي الله يرضي عليك، ولدي عنده 35 عام، من نهار اللي تزاد في هاد الدنيا وتزاد عمى ما تيشوفش، والبارح درت ليه عملية ونجحات الحمد لله، واليوم أول نهار حتى يشوف فيه، وجيت عند الطبيب غير باش ندير ليه ال contrôle. الوليد، شكون هاد السيد؟ هذا غير فضولي يا ولدي. فضولي بحال عمي ياك الوالد؟ بحال عمك يا ولدي، ما كذبتيش. واش من اللون اللي لابس الوالد الفضولي؟ راه لابس جلابه كحلة ولابسها بالمقلوب.